بحب البازركان لأنه بيفهم لي راسي، بجيب لي كل الألبان والأجبان المصنوعة من حليب طبيعي. شايفة عندكن ألبان وأجبان من القاضي وتعنايل وكانديا، ليش مختارين هالماركات تحديداً؟ أهلا وسهلا فيكن. نحن ببازركان التوفير منجيب هالمنتجات لأنه كل هالشركات عندها مزارع بقر خاصة فيها، والحليب اللي بيستخدموه طبيعي 100% ومش بودرة. تماماً، لبنة القاضي، جبنة تعنايل، وحليب كانديا كلهم معمولين من حليب طازة. وهيدا السبب جبنا كل هالماركات للبازركان، مزارع موثوقة، حليب طبيعي، وجودة بتاخد العقل، وبسعر مناسب كمان. تخيلي البراد بالبيت كله منتجات القاضي، لبن، لبنة، جبنة، ما بقدر استغني عنهم. وأنا كمان البراد عندي بالبيت كله منتجات كانديا، ما بقدر استغنى عن طعمتهم، كله عم جيبه من البازركان. شوفوا لبنة تعنايل ولا أطيب، طراوة، قوام وطعمة. لبن تعنايل ب4 طعمات ولا أطيب، الفريز، الدراق، ال blueberry والطبيعي.